يا الله بيني سندا أيرما. هذه بركة الاستغفار التي بقيت لنا، أننا إذا حافظنا على الاستغفار رفعنا العذاب عن أنفسنا. ولذلك قال عليه الصلاة والسلام: من لزم الاستغفار، يعني ليس يقول استغفر الله ويسكت، استغفر الله العظيم، لا لا لا، دائم دائم استغفر الله استغفر الله استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله، عنده ورد من الاستغفار، على الأقل عنده ورد في الصباح في المساء، يستغفر الله أول النهار، يستغفر الله آخر النهار على الأقل. من لزم الاستغفار جعل الله له من كل ضيق مخرجا ومن كل هم فرجا. الاستغفار معنى استغفار أصله من غفر، وهأسات أستغفر، هذه ألف سين طلب، يعني أستغفر الله يعني أطلب من الله أن يغفر لي، أطلب أنا من الله أن يغفر لي. استغفر الله استغفر الله استغفر الله استغفر الله، هكذا يقول الناس، ما في بركة. أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله يعني أطلب من الله أن يغفر لي، يغفر لي يعني يغسل ذنبي، يغفر لي يعني يستر عيبي، يغفر لي يمحو سيئتي. أستغفر الله. ببركة دوام الاستغفار الله يغفر الذنوب، ليس هذا فقط، إنما يقضي الحوائج ويشرح الصدور، لأن الاستغفار عملية اغتسال، نظافة، رجوع إلى عبودية الإنسان. أستغفر الله، أنا أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله. ولذلك قال عليه الصلاة والسلام: سيد الاستغفار اللهم أنت ربي، لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك، وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. شوفوا ليش سيد الاستغفار، بسبب هذه الجملة: أعوذ بك، أعوذ من شر ما صنعت. أي شيء هو ما ترضى، أعوذ بالله من شر ما صنعت، أعوذ من شر ما صنعت. أبوء لك بنعمتك علي، أعترف، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي، يعني أنا عبد عاق، أنت تنعم وأنا أعصي، عيب قبيح. أبوء لك بنعمتك علي وأبوء، أعترف بذنبي فاغفر لي، فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. الذين يلازمون الاستغفار يكفي هذا أن يعيشوا بالسعادة.